هاي شو مسوين اليوم؟ اليوم سحور عم اليوم يا ابويا. لك هو هذا السحور زين عمي، لو كل هيك السحورات شلون ما نسوي عمي؟ اوه لك والله احلى. هاي زينة عمي، هاي زينة. اقف لك، ايش دا تاكل؟ ليش يابا ما اكل؟ هو انت تصوم حتى تاكل؟ اي يابا صوم، ليش فين ناقصنا شي اني؟ يلا حبيبي، ما دام انت تصوم اكل، الف عافية، اكل اكل. تسلم يابا، الله يحفظك. اني يعني احنا شلون شو نريدك، تاج على راسنا. شلون نصوم يعني؟ الحمد لله. لك هاي ايش تسوي؟ يابا ما ادري ما ادري. انا علمك جوجو، اذا ما ابتلي بيك الاسمك جوجو. لك وانا علمك، لك انا عرفتك انت مصوم، تضحك علي. بشوف اليوم مني بيتك بالبيت انا لك.